كان نقطع وقت الكورونا ببيوتنا حد اهلنا، نهتم فيهم ويهتموا فينا، هيك بنكون عم نساعد بعضنا تنقطع الازمة بطريقة كثير هينة. Thank you.